واش عارف الا كنتي كتغار على مراتك بزاف، كتقول لها ما تلبسيش هادشي وما تهضريش مع هذا والى اخره، راه ماشي غيره ولا حب، راه مرض نفسي، راه سير الله يشافيك. ماشي انا اللي قلتها، وانما واحد الممثلة معروفة وطنيا سال عليها الصبر وطلقات وقالت في شي حوار: طلقته حيت كان مريض نفسي، ما كيخليني لا نلبس لا نهضر لا نتحرك. وسمعته مزيان، مريض نفسي. ايوا يا اخي psychopathe، الا كنتي باغي مراتك تبقى على حياء ومحترمه راسها، اشوف مع شي طبيب ولا رجع للعصر ديال القرون الوسطى، يمكن تنجح فيه. بزاف عليكم الرجولة ولا الغيره، حنا في 2025 وانتم باقي كتعاملوا المراة بحال شي عبده ولا télécommande. حيت الا كنتي كتغار حيت واحد شاف مراتك، راه ماشي المشكل في العين ديالو، المشكل في الثقة ديالك اللي معدومة بحال خوت. راني غير ضاحك معاكم. الغيرة في الدين راه رجوله ومطلوبه. النبي عليه الصلاة والسلام قال: اتعجبون من غيره السعد؟ لانا اغير منه والله اغير مني. والامام مالك قال: من لا غيره له لا خير فيه. ايوا الا كنتي راجل كتحب مرتك، كتغار عليها، كتخاف من الذئاب البشريه، راه هادشي ماشي مرض، راه اللي ما كيغارش على مرته هو اللي مريض. اختي، راجلك ماشي عدو، راجلك راه حارس كرامتك واللي كيبغيك بصح.